هذا هو المطرح اللي قلت لكم عليه، يزيدوا يحطوا لكم فوقه مطرح باش هكا كي نزيدوا نديروه كاع هكا كي الفراش تتكسلوا في المطرح. غادي نحيو هكذا هكذا. الشفاو على المطرح يقولوا له بالانجليزية mattress، mattress كيما بالفرنسي matelas، بال English mattress. Thank you. Can I sit first? I will do. Ah, all right. Oh, thank you so much. Thank you. هكا باش نقعد. صحيت أمي. Do you understand Amazigh language? No. All right. Seulement French, si vous voulez. Ah, français? Français, oui. No. Amazigh, je sais. Okay. English, of course. Or English. All right. غير تقعدوا يسقسيوكم يقول لكم واش نجيبوا لكم، demandez واش تحبوا. انا demandيت black tea، الشاي الاسود، و demandيت هاد ال plat تاع ال cheese في الفرامج. عندك هذا الكامونبير، انواع تاع الفرامج. انا نحب ندير العسل مع الفرماج. اللي jamais جربها ديروا العسل مع الفرامج، أوه شحال بنين. علمها لي عمار ربي يرحمه، شحال يعرف ياكل راجلي، يعرف ي déguster. Donc هذه هي. After that يجيبوا لي العشاء. Voilà، خاطرش انا دوك ندخل في الليل، انا دوك هكا شوية هكا ندخلوا في الليل، نتوما تكونوا مازال في النهار، حنا دوك ندخلوا في الليل. زادوا جابوا لي nuts، معناتها المكسرات، مكسرات بال English nuts. تقلاش اميريتس، تقلاش من الاخر. ما شاء الله. ولا غير نتمنى لكم انكم تسافروا عبر هذه الخطوط لاي دولة في العالم، لانه اميريتس ما تديش برك لدبي، تدي لكل دول العالم. برك ديروا l'escale في دبي لازم، لانه هي compagnie تاع دبي. Voilà. وبداو يجيبوا في الاطباق الرئيسية هادو المقبلات حسب الطلب. كاين soupe، كاين واش تحبوا مقبلات. انا demandيت مزه عربية اللي فيها بابا غنوج، فيها الحمص، المتبل، الفتوش، الامور هذه. هادو مزه عربية مع شلاضه، مع هاد الزبدة، فلفل كحل والملح، وداير لنا هذا تاع العيد. اهلا اهلا بالعيد، مرحب مرحب بالعيد. خلينا نشوفوا واش فيه لداخل هذا. وهذا الفينيغريت تاع الشلاضه تاعنا. وهادو ما فيهم المغارف الفراشط. استناو نفتح نوري لكم. ارجو كان ارجو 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 غاه اه افتح افتح. ابن عمي يفتحها. هيا صح هيا صح هيا، شوفوا واش فيه. افتح راح تروح سطوري. عندنا فيه طزينه مغارف. ها واش فيه. فيه الموس بالانجليزية knife، knife. Okay. فيه فرشيطه او شوكه بالانجليزية fork، fork. Okay. فيه مغرف او ملعقة بالانجليزية spoon، spoon. درس الانجليزية، شكرا. وعندنا كاسمه، كلاسمه جيت نقول لكم الكاسمه بالانجليزية glass، الماء water of course، so الكاس هو glass. تارا. هيا بعدين نوري لكم next. ايه وال box تاع العيد نفتحوه. تالا في حلويات العيد. اهلا بالكيسات وقع. اهلا اهلا بالعيد، ماني حب ماني حب من عيد. عم حطوا لنا شوية حلويات، كثر خيرهم كثر خيرهم مثل تاع العيد. Like some garlic bread or focaccia. Oh, بعدين يجيبوا لكم هكا الخبز باش تخيروا. Can I have them both? Yes, of course. انا اديتهم في زوج. Thank you. Pleasure, enjoy. Thank you. ريحتهم شحال بنينة. Soft. Oh my god. Oh my god. I will never change your Emirates. I will never, never, never. Yeah. لا لا ولا لا طماطيش طاحتني. Oh my god. What the next? Oh my god. This is fish, right? جابوا لي fish يعني السمك مع vegetable مع الخضار. Thank you. Thank you so much. Alright, this is the next. عطوني هاد la pochette، عفسه جديده، jamais مدوها لي. كي سقسيتهم قالوا لي داروها جديدة في ال vol تاع Alger دبي، ماشي دبي Alger، Alger دبي. Voilà. Bon، قبل ما نفتحوها شوفوا هادو كيفاش يتفتحوا هنايا تاع ال business، شغل تعبزوا هكذا يتفتح، بعد تزيدوا تعبزوا هكذا يزيد يتفتح جهة واحدة اخرى، بعد نعبزوه هكا نغلقوه، نغلقوه، نعبزوه هادي نغلقوه. ترى هاي نفتحو نشوفو واش كاين هنا، نقرعجو، يلا نقرعيجو. قال لك هذه خاصة بالنساء وكاينه وحده خاصة بالرجال. نشوفوا واش حطوا للنساء لداخل. يلا نقرعجو. شوفوا، انا راني نفتح معاكم، ما على باليش كاع، اول مرة نشوف واش فيها، واش عندنا. هذه I think mirror، مرايه، نقولوا لها oui مراية بال English نقولوا لها mirror، mirror، yeah، small mirror. Okay، so what we have؟ شنو هذه؟ غادي تجيب ربي brosse à dents، اي brosse à dents مع كاين الداخل تاني toothpaste. Toothpaste معناتها dentifrice، toothpaste dentifrice، صح. زيدو، ايه عندنا هذا تاع مزيل العرق. Which brand؟ Rexona، yes، the best brand. Okay، عندنا هنا مشطة، صحيتي، صح. عندنا لاستيك، صح. شنو هذا؟ Papier mouchoir، صح. ايه، papier mouchoir بالانجليزية tissue، tissue. إيه، درس في الانجليزيه، شكون تلقاو وحده كيما انا. لاستيك بالانجليزية hair band، hair band. ومشطه بالانجليزية comb، comb. Okay، و Rexona، Rexona كتعرفوها. زيد، واش عندنا؟ عندنا هنايا Bvlgari، oh my God، صحة صحة. هذا اللي شغل هكا لوشن تاع اليد وكاع، la marque وكاع. Okay، let's see what else. ماذا هناك؟ شنو هذا؟ Oh، هذه eau de toilette، امنية eau de toilette من Bvlgari، ايه perfume وكاع. طفاو الضو، خلينا نشعلو هذا تاعنا باش نوري لكم. كي يطفوا لكم الضو عندكم فاش تشعلوا هذا، تقراو كتاب ولا كش ما تشوفوا ولا. Let's see the next. What next؟ عندنا هنا، what is this؟ ايه، Bvlgari راهو داير حاله هنا مع Emirates، ياه. وشنو هذا؟ ايه، هذا للشفايف، كما نقولوا حنا الشوارب. Déjà اصلا انا الشواربي راهم مشققين مع كي بدلت الجو. Wow، thank you Emirates. What else؟ Let's see what is this. خلينا نشوفوا شنو هذه. Okay، coral lotion pour le corps، هذا pour le corps. وهذا وشنو تاع مقبله؟ Pour le visage، هذا تاع ال visage وهذا تاع ال corps. Wow، صحة. واش عندنا تاني هنا؟ فارغة، هنا فارغة. زيد، وشنو هذا؟ This is the last. Let's see. هذا قطن I think. هذا اللي boucher الودنين، boucher ودنيه باش ما نسمعش كلام العرب. حي عليه، هذا اللي بوشيو به الودنين باش ما نسمعوهمش يكونوا يهضروا علينا. ايه اختي صحبتي، هكذا هذه هي. Donc ال pochettes هادو نبوشيو بهم ودنينا ونكملوا المسيره. Ça y est، زوج كاع نسمعوا. كي جينا حتى لهنا وسمعنا كيفاش الناس تكرههم وكيفاش منبوذين وكيفاش أضحوكة في المجتمع وكيفاش الناس تقول عليها أعق، خلاص أنا تاني ما نقدرش نزيد نجبدها افي، c'est bon، خلاص. النصر الحمد لله، ربي كي نصرك نصرك نصرا عظيما. هذا ال pochette راح نديرها للميك اب تاعي. تفك عبالي نتوما تاني فكرتوا قلتوا لو كان عندكم pochette كيما هذه. هادوما يلا هادي نحطها للماكياج تاعي اللي ما عنديش ماكياج صراحه. وجهي كاع ما نديرلوش ماكياج، ما فهمتش. خصنا ندير الضوء. ضوء سطع وسط المدينة قيد أن ينادينا تلك إشارة باتمان. هكا بسم الله ما شاء الله. كي نحبوا نصلوا هكا نغطيو على رواحتينا هكذا، هيا ونصلوا، بسم الله. سلم أمرك لله. وابتسم مطمئن، فإن أتاك شيء فهو حتما لك، وإن لم يأتك. حالة في الليل كي تكونوا راقدين شغل تشوفوا النجوم. نوري لكم first class لهنايا، اصبر تشوف. راكم واجدين تشوفوا ال first class؟ Oh my God، شوفوا لي العالم الثاني من الثراء، بسم الله ما شاء الله، الله يرزق الجميع. هذه ال first class، هذه الدرجة الأولى. Wow، ما نقدرش نروح حتى لهيك، ممكن يكونوا كاينين الناس. Wow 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 wow، هذه كامل تتغلق عليكم كامل وتكونوا في chambre من داخل. Another world.